سخفت على حاجة حلوة، القهوة العصر مع هذا الريح وما جا في بالي وما يسلكني غير مسكوتشو. على بالي باللي الاغلبية يحبوها، سهلة خفيفة. هيا روحوا نديروها كيف كيف. نسحقوا 4 حبات بيض، انا درت 4 حبات بيض، نتوما على حسب ال moule تاعكم. زدت معاهم كاس سكر، زدت معاهم مبشور قارص، تقدروا تستغناو عليه وتقدروا même تبدلوه بالمبشور التشينا. زدت معاهم la vanille، انا ما نحبش ريحه البيض. زدت معاهم l'arôme تاع القارص، كانت متوفرة عندي اختياري. زدت معاهم كاس زيت، تقدروا ديروه خيط كيما نكونوا نديروا في المايونيز، انا كنت مزروبه اما لا حطيته direct. درت معاهم كاس حليب سخون وربع كاس عصير ليمون. اذا كنتي درتي تشينا تقدري ديري في بلاصة الليمون العصير الليمون التشينا. نخلطوهم مليح، تحبي بال batteur، تحبي هكا بال pétrin، تحبي بيدك normal. المهم خلطي مليح برك باش يطلع لك. ومن بعد نروحو نديرو الفرينة. الفرينة ما نقدرش نعطيك كيل exact parce que الفرينة تختلف من ماركة لماركه، سما ديري عينك ميزانك. مع 2 باكيات خمارة، بقاي زيدي الفرينة حتى يولي لك الخليط تاعك ثقيل، ما ديريش خفيف parce que اذا درتيه خفيف هي تطلع لك ومن بعد تعاود تتفش وما تجيكش مليحة. درت الخليط تاعي في ال moule اللي كنت دهنته بالزيت وزدت رشيت عليه الفرينة باش ما يلصقليش. والبنات الخماره صح فيريفيوها كيفاش تكون مكتوبة، اذا كانت خالي من الجلوتين راهي ما تطلع لكمش الكاطو تاعكم ولا المسكوتشو، فيريفوها parce que صح كاينه منها. انا نحب ندير هذا الخط في الوسط باش تجيني مفتوحة هكا من الفوق. وللتزيين انا درت شوكولا هكا ذوبتها ودرتها من الفوق بعد ما طابت لي. نتوما تتحكموا في اللون تاع المسكوتشو تاعكم، اذا تحبوها حمراء على هكا ولا تحبوها شوية على هكا. انا نحبها exactement هكا. زدت زينتها بشوية مكسرات من الفوق. ان شاء الله تجربوها وصحة قهوتكم. باي.